توفيق وبالمعارض، تحياتنا لتوفيق الشعباوي. ردنا نراوي سيارة رياض، قال باكر ما عنده هسه. رحنا للولد معرض البصرة، قال معرض البصرة خالد وحسين، تحياتنا لهم. راوس سيارته بمهافل ما بيها ارقام، انا وستار ورياض. فطلعنا بالكراده، واحد بالليل صاح هاي، قلت شنو صاح ما نوقف. المهم قال شنو تعال تعال هاي ما بيها ارقام وطالعين ورا الدوام. شنو قلت له؟ ظل يحكي، قال لا تحكي، جيب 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 جيب، لا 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 يعني لا تحكي. شنو هذا؟ قال له قال له MP3 ما يطلع، جيب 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 جيب، لا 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 رياض كمل. رياض قال له انت مضغوط؟ قلت له لا هاي مال حاجة بربع، هو ضاج. جيب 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 جيب، لا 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 لا. عمي قلت له انت ما عرفتنا؟ قال عرفتكم. ستار الله راح ينطشر يا بس الا جيب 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 جيب، لا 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 لا. قلت له شنو انت؟ صدق كذب عمي؟ ماكو. رياض اعطاني الاوراق، قلت له ما اعطيهن. قال جيب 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 جيب، لا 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 لا. اها شنو عمي؟ ظليت قلت له عمي خلينا نخابر الضابط. خابرت الضابط، قلت له هسه كنا يمه كانوا وهذا ما يرضى. قال صدق تعطيني اياه؟ قلت له، قال طز هو. قلت له سمعته سيدي؟ قال سمعته وجايكم. قال سمعنا ما سمعنا، جيب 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 جيب، لا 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 لا. اها قلت له عمي حكيها. اعطيته الاوراق بيده، وجت هاي المونيكات والدوريات ومسدسات، باوع عليهم. قال وين؟ قلت له هذا. قال له سوي تأديبيه. ركبه، ركبت انا بالصدر ولا الشرطي يمه، ستار وياض جواره. هو قاعد هيك قاعد هيك بالسيارة، جواره انا شغلت. التفتت علي، التفتت علي حاط الاوراق وقاعد مدنج، وقاعد مدنج. باوعت عليه قلت له جيب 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 جيب، لا لا لا.